الو، ايه معك معك، شو وينك؟ والله انا قاعد برا بجنينه. ايه والله. ليش قاعد بجنين؟ شو على البيت؟ لا والله ما عاد لي رجع هنيك. لا صرمايتي. خليك انت هنيك والله. لا طيزي لا ترجع. لك شفت امبارح ابوك شو ساوى معي يا بني ادم؟ يا خليه يذبحك. استغفر الله العظيم. الو، ايه ايه. لك ايه معك يا اخي؟ الو، ما عاد لي رجعان على البيت والله. ولك ليش ما بدك ترجع؟ لا والله ماني ماكل، والله من امبارح ما اكلت. ولا جهنم الحمراء. استغفر الله. لك يا اخي ما عم حاكيك، في واحد جنبي عم يحكي كمان. امنت بالله. فاهم فاهم يا كمل. إيه. كمل حديث كمل. خيوه صلي على النبي. اللهم صل على النبي. اللهم صل عليك يا نبي. لك معلم. لك ايه شو صاير لك يا اخي؟ عم نحكي بالتلفون يا زلمه. ايه معك معك انا. كمل. وشو قال لك كمان؟ بده يضربك؟ لك ايه؟ والله لا عن سلالته عرصه. والله ما بتساوي شيء. استغفر الله العلي العظيم. الو، ايه. لك حاس استغفر ربك يا ابن الحلال. امنت بالله. خيو انا على البيت كون ما عاد لي رجعه. ولك نصر مايتي اساسا انا اللي قدعتك. لا ترجع. ما لك ليش لك عم تدق علي كرمال ولا الله حل عني يا اخي. ولك حاج تعصب يا ابن الحلال، حاج تعصب يا زلمه. استغفرك يا ربي واتوب. معلم. لك ايه يا اخي عم نحكي بالتلفون مشان الله يا زلمه، ما في شيء. شو صاير لك انت؟ ليش عم تحكي معي؟ عم بحكي بالتلفون انا يا اخي. كمل كمل. ايه خيو. ايه خيو انا على البيت ما عاد لي رجعه. ولك لا صرمايتي لا ترجع. بدي اقوم كسر هالموبايل فوق راسك انت. الو، ولك مو انت. الو. ولك والله ما بكسره غير على راسك. الو. لك ايه معك معك يا بني ادم. شو وين صرت وين؟ بجهنم الحمراء. بدك تجي لعندي؟ لخراي عليك وعلى ابوك. لك على ابوك كمان. خيو ثواني بس ثواني. لا اله الا الله. سمعنا حبيب. لك ايه يا اخي؟ عم نحكي على الموبايل. لك لا بدي كسره. ها عم نحكي على الموبايل. توكل على الله، عم نحكي نحن كمان يا زلمه، ما عم بحكي معك انا يا اخي. الو. ايه شو وينك؟ والله هون قاعد بجنينه. الو الو. لك ايه يا اخي؟ استغفرك يا ربي واتوب. امنت بالله. الو. لك ايه؟ لك معك معك انا. الله اكبر عليك عالم. لك شو وين صرت؟ لك بدك تجي لهون؟ ما بدي اجي. لا ولو جيب ابوك كمان معك والله. والله نايم بالبيت. عرصه. ايه كمان؟ لك لك الله يلعن شرفكم. وعلى شرفك في خرايا عليك. خيو استنى شوي، استناني شوي والله لك. شو صاير لك؟ لك خرايا عليك، خرايا عليك، روح روح روح. خرايا عليك، خرايا عليك عالم. الو خرايا عليك، خرايا على البيت انا ما عاد لي رجعه. فهم يا اخي فهم. جهنم لا جهنم لا ترجع.